السلام عليكم. عمراني بالقاسم، رئيس تعاونية أدوال بدوار سيدي بوعيسى، جماعة السميعة، دائرة تهلا، إقليم تازا. عندنا واحد البرنامج ديال تنمية السلاسل الفلاحية في المناطق الجبلية بتازا، من جملتها كتضم دائرة تهلا جماعة السميعة. عندي جوج ديال المشاريع، مشاريع ديال صيانة أشجار الزيتون وغرس أشجار اللوز. عندي صيانة ديال الزيتون 180 هكتار، صيانة تقليم والأدوية والأسمدة وجميع المسائل ديال اللي كتعلق بالصيانة. ولكن تم خروقات في هذه العملية من جهة المقاول والمديرية الإقليمية بتازا، وكذلك نائب مدير الفيدا السيد الغمام خالد. مشيت العمالة ديال تازا ودخلت على مدير الديوان، وبغيت اللقاء ديال السيد العميد باش نشرح له هاد الخروقات اللي كيداروا في الإقليم. وما بغاش يدخلني عند السيد العميد، شي 3 المرات وانا كنمشي كنطلب المقابله ديال السيد العميد. وفي التالي لابست معاه، قلت له نهار الفلاني نهار الخميس غادي يجي المهرجان ديال الخيول الوداملين وغادي نتعرض له. وفعلا جيت لتما ودار عليا الحراسه، والحراسه من الدرك الملكي. مشيت باش ندخل وشدني دركي، قال لي سيدي عندي تعليمات ما تدخلش. قلت علاش شنو كندير سيدي؟ قال لي عندي تعليمات. وفي الاخير ديت معايا الزوجه ديالي وعطيت لها الرساله وعطاتها للسيد العامل من اليد لليد، كنطلب المقابله ديالو كممثل صاحب الجلاله في الاقليم. ولحد الساعه ما استدعاني، ما عيط لي، ما حتى حاجه. ومشيت ومع داك الشيء مشيت لوزاره الداخليه، حطيت هذه الشكايه في بيرو دوردر ديال وزاره الداخليه. هذه الخروقات بان هذه المساحه ديال 180 هكتار ما كايناش عندي. إذا كانت عندي المساحة ديال 180 هكتار خصهم يعطوني 18000 زيتونة، في كل هكتار 100 زيتونة، ويعطوني 18 طن ديال الأسمدة. كاين جوج أنواع ديال الأسمدة، كاين يعطوني 18 طن و18 طن ديال الملحة. وملي كنقول لهم عطيوني عدد الاخر ما كيبغيوش يعطوني اللائحة ديال المساحة. والخروقات اللي دارت في هذه العمليه عدم الاتقان في الصيانه، خلاونا الاغصان اليابسه في الشجره. كيفاش يمكن يعتقل بان هذا المقاول كيخدم 400 شجره في اليوم ب 24 عامل؟ هذا من المستحيل. والشجر كبيره وكثيفه. ثانيا الادوات التشبيب غير مؤقمه منذ بدايه الاشغال، وذكر التشبيب ديالها في سي بي اس، لو ريسك دو باساج دان ارب ا لوتر il faut désinfecter لو ماتيريال. ما عمرو ديزانفيكتاه. دابا غادي هذاك ديك الفدانه ديال الفلاحه كلشي غادي يتعداو ليا بالمرض. الا كان شي مرض انا كنطلب الدي بي والمقاول والفيدا هما المسؤولين على هذا الشيء. وهذا الشيء درتو للسيد المدير الفلاحه، ومشيت للوزاره الفلاحه صافتوا لي المدير الجهوي، ولكن لم يحرك ساكنه ولم ينصفني. هذا من جهه. ومن جهه اخرى صيانه غرس اشجار اللوز. عندي في المدار ديال سيدي بوعيسى جماعه السميعه دائره تهلا اقليم تازا 200 هكتار بدوار سيدي بوعيسى والقصارات، ولاني تغرست منها غير 140. البانو اللي مكتوب اللي معلق في الدوار في المدار فيه 200 هكتار، وهما غرسوا لي 140. وفين داو 60 داوها جماعه السميعه، الرئيس ديال الجماعه كيديروا الحمله الانتخابيه قبل الاوان. ومشاو دارت اون كوميسيون مع السيد القائد، فهذا فيها القائد والرئيس الجماعه والدبيه والفيدا والمقاول والنائب ديال التعاونيه، مع العلم بان رئيس التعاونيه هو حامل المشروع. انا ما حضرت وما شعرونيش بهذا اللقاء.
حتى مشيت للرباط وكان غوت وهذا، جا المدير الجهوي قال لي راك سنيت اتفاقيه. انا ما سنيت والو، ومنين جبد لقى النائب ديالي سنياه، وراني دابا راني سجلت دعوه على النائب ديالي علاش سني اتفاقيه بدون حضوري. واتفاقيه ديال غرس اشجار اللوز سنيتها مع المديريه الفلاحيه، هذه مده 6 اشهر، وما بغاش المدير الاقليمي يسلمها ليا. علاش؟ وما بغاش يسلم ليا 60 هكتار ديال التحويل من مدار سيدي بوعيسى للسميعه. علاش ما بغاش يسلمها ليا مع انا حامل المشروع؟ وكان طلب السيد المدير الجهوي كيقول لي لا، ما راكش انت وصافتوا لي لو ديكو تفتيشيه وما لقيت عندي حتى شي حاجه. تاسفا كبيرا وضغط كبير من طرف الاداره، من طرف كريم الجلالي رئيس المصلحه بالدبيه بالمديريه الاقليميه، ورشيد عوام تقنيه، وكذلك خالد الغمام نائب مدير الفيدا. اؤكد قولي بان المديريه الفلاحيه الاقليميه بتازا هي ضدي، وتقول للاعضاء خص هذا الرئيس يتحيد ويديروا في مقامه النائب ديالو، لان النائب ديالي هو سوتريتون ديال المقاول، وعندي حجه ثابته بانه خلص 95 عامل مشى هو كيخلصهم مع كابران ديال المقاول. هي اللي ضدي وكتقوم بهذه الخروقات بان النائب ديالي دار معهم ما عرف شنو دار معهم. اطالب فتح تحقيق في هذه المسائل، واطالب ايضا لجنه تجي من وزاره الفلاحه الى عين المكان باش تشوف هذا الشيء، ماشي من المديريه، ماشي من الجهه، من وزاره الفلاحه تجي لنا تفتيشيه خاصه بان هذا اموال العام ديال الدوله، مال العام ديال الدوله، خصنا نعرفوا فين غادي نديروه. كاين خروقات بزاف، كاين بزاف ديال المسائل فيها خروقات.